هذا الفيديو استعراض لماكينة الميني بانكيك بشكل سريع مع إضافة سيرب بدون سكر وبدون سعرات حرارية. تابعونا. ماكينة الميني بانكيك من شركة هوم إليك سريعة في تحضير الميني بانكيك، بحيث تستطيع تحضير الميني بانكيك في أقل من 10 دقائق. وهنا بنشرح طريقة تشغيل الماكينة وتحضير خليط الميني بانكيك بشكل سهل إن شاء الله. نجيب وعاء لنضع فيه المكونات. نضع كوب واحد من خليط البانكيك، 160 ملي حليب طازج، بيضة واحدة، ملعقة طعام زيت نباتي. نحرك الخليط حتى يكون متجانس. نضع الخليط في عبوة ضغط، واللي بتسهل علينا وضع الكمية المناسبة لكل قطعة من الميني بانكيك. هنا السرب اللي بنستخدمه من شركة والدن فارمز، والخالي من السعرات الحرارية وخالي من السكر والدهون. متوفر في موقع اي هيرب بنكهة الفراولة والشوكولاتة والعنب البري، وهذه النكهة الأصلية. يحفظ المنتج في الثلاجة بعد الفتح. رابط المنتج في اي هيرب في الوصف. نشغل الجهاز. نضع الخليط بمقدار أقل من الدائرة بشوي كما في الشكل. نقلب الميني بانكيك للجهة الثانية، والحين بيكون جاهز للتقديم. نضع الميني بانكيك في طبق تقديم ونزينه بشوية فراولة. نضع السرب في قمع صغير أو مباشرة على الميني بانكيك. نشوف البانكيك من الداخل. وهني وعافية عليكم. كل الشكر لمتابعتكم، وتابعونا ليصلكم كل جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.